في مرة كان في 2 صحاب ماشيين سوا في الصحراء. الصحراء كبيرة قوي والشمس كانت حامية جدا، وهم ماشيين جت لحظة شدوا فيها مع بعض واتخانقوا خناقة كبيرة. واحد من الاتنين الصحاب ضرب التاني بالقلم. الصاحب اللي اتضرب اتضايق قوي بس ما قالش ولا كلمة، راح موطي على الرمل وكتب بصباعه: النهاردة أحسن صديق ليا ضربني بالقلم على وشي. كملوا مشي هما الاتنين لحد ما وصلوا لواحة فيها نخل ومية. قرروا يستحموا عشان يرتاحوا من تعب الطريق. الصاحب اللي اتضرب قبل كده وهو بيستحمى غرق في الطين. صاحبه اللي ضربه نسي الخناقة خالص وجري بسرعة عشان ينقذه ويطلعه من الطينة. لما صاحبه أنقذه وطلع، راح الصاحب ده جري بسرعة على صخرة كبيرة قريبة منه ومسك أزميل صغير كان معاه، حاجة كده صغيرة زي القلم بينقش بيها، وقعد ينقش ويحفر على الحجر وكتب: النهاردة أحسن صديق ليا أنقذ حياتي. صاحبه اللي ضربه وأنقذه استغرب جدا وسأله: اشمعنى لما ضربتك كتبت على الرمل ولما أنقذتك حفرت على الحجر؟ ابتسم الصاحب وقال: أنا كتبت على الرمل علشان أفهم نفسي إن أي أذى أو وجع بيجي من شخص بنحبه المفروض يتنسي ويتمحي بسرعة، زي ما الرمل بيتمحي بريح بسيطة. أما الخير الجميل والمعروف اللي بيتعمل معايا من شخص بحبه فلازم أحفره وأنقشه على حجر علشان يفضل محفور في ذاكرتي وقلبي ومستحيل يروح أبدا. نتعلم منها في العلاقات اللي ليها قيمة التسامح والتركيز على الإيجابيات هو اللي يخليها تستمر وتعيش. يا رب تكون القصة دي لمست قلبك.